Et tu penses انت اللي يجيبوا فيهم قويري وشرقي وغيره والمغاربه، tu penses بلاش؟ انا نعرف حاجات. انا اشتغل معايا مدرب حراس المنتخب الجزائري، عامل deux coupes du monde و deux coupes d'Afrique، يحكي لي حاجة تدوخ. اش ياخذوا الملاعبيه باش يجيبوهم. عملية الاغراء مش باهي كلمة عملية الاغراء، مليان descente شويه، لكن عملية الاستقطاب، attention، حاجات خياليه، ما تتصورهمش انت بالكل، ما تتصورهمش. اليوم لو كان ما مش موجودين في تونس، ما مش موجودين. يا اخي احنا توا ال football نتاعنا تحب تخرجوا من بيئة نعرفوها الكل. احنا هنا نشدوا في الصف على الزيت، وهنا ناس السبيطارات نتاعنا باهيه، وهنا التعليم نتاعنا تعب، وهنا الناس الصحة نتاعنا كارثيه. تحبوا ال football نتاع اليابان، نتاع السويد، نتاع ايطاليا؟ نتاثروا بالبيئه.